رنا بنتي عيد ميلادها النهارده، واحنا ولا بتوع اعياد ميلاد ولا اي حاجه من الحاجات دي خالص. كل الكلام ده كلام بدعه وكلام فاضي ملوش اي لازمه. بس بقى الابله ست هانم حطتني قدام الامر الواقع وقالت لي يا ماما انا عزمت اصحابي وجايين بعد ساعه. قلت لها ماشي يا رنا، يلا مش هكسفك قدامهم، مش هزعلك. رحت بقى عامله لها تورتايه يا جماعه، 3 تورتايات والله العظيم، عملت 3 تورتايات ما فيش. ما انا بقول لكم العيال كانوا خلاص جايين وكان عندي بقى كركديه، قلت هقدم ايه مع التورته؟ كركديه وتورته، حاجه كده اخر جمال يعني. تعالوا نشوف بقى التورته الحلوه بصوا كلوا وشبعوا ودولت بقى كمان، وانا كنت عامله تورتيتين تانيين. هتشوفي بقى معايا الوقت في الفيديو حاجه كده ملهاش حل بجد والله العظيم، تحفه تحفه. انا فضلت اكل فيها لحد ما كنت حاسه ان هيجي لي هبوط. اصل انا اختكم بتحب السكريات قوي يا ولاد، انا ممكن اعيش على التورت والجاتوهات والحاجات دي. هي شكلها مش بروفيشنال قوي، وشكلها مش زي بتاع المحلات عشان انا في التزويق مش قوي، بس الطعم تحفه حقيقي والله العظيم، تحفه التحفه كمان. تعالوا نشوف عملناها ايه. حطيت هنا في الحله بتاعه العجان 4 بيضات، وحطيت نص كوبايه سكر، وحطيت كوبايه الا ربع ميه ساقعه متلجه، وده السر ان الميه لازم تبقى ساقعه متلجه. وحطيت نص بتاع ده معلقه صغيره بيكنج باودر، وحطيت معلقتين خل، وحطيت فانيليا عشان البيض، وحطيت معلقه محسن جل ماشي. وبدات ان انا اضرب كل الكلام ده مع بعضه. ايه ده، هينفع تضربي كل الكلام ده مع بعضه ازاي؟ طيب مش هتهبط؟ لا، هي الطريقه اللي انا بقول لكم عليها دي تحفه والله العظيم، جميله وجربوها وهتدعوا لي. المقادير دي ملهاش حل، هتطلع معاكي تورتايه هوا. العيال كانوا اصحاب رنا بيقولوا لها مش ممكن دي تكون مامتك اللي عاملاها. شوفوا هنا البتاع وقعت من المضرب وانا مش واخده بالي. يلا مش مشكله. العيال بيقولوا لها، خدتهم تاني عادي. العيال بيقولوا لها مش معقول امك اللي عامله التورته دي، احنا نحسبك شارينها. بيقولوا لها احنا حاسين والله العظيم زي ما بقول لكم كده يا جماعه، احنا حاسين ان احنا بناكل هوا، حاجه كده ريشه خف الريشه، الكريمه هوا، والكيكه نفسها بتدوب في البق، تحطيها في بق كده مفيش. شوفوا اصلا ما شاء الله المكونات بتاعتي ملت العجان ازاي. جربيها بطريقتي وهتدعي لي. طبعا انا بحب كيكه الشوكولاته او التورته عموما تكون بالشوكولاته، حطيت لها كاكاو ماشي، وسبتها برده تتضرب شويه كده. وبدات انزل بالخليط بتاعي كده في صينيه، وفرشت الصينيه بتاع ده ورق من كتاب العربي عادي. هتقولي لي حطي ورق زبده، ورق الزبده غالي يا ولاد، فانا بجيب كتاب العربي جنبي كده وبسلت منه بقى ورقتين بورقتين كده وعادي، والدنيا بتمشي وبتبقى زي الفل. هنا بقى بسوي سطح الكيكه بتاعتي علشان تبقى ناعمه كده وملساء وحلوه وتحفه يعني. هي ما شاء الله تحفه يا جماعه، تحفه. نفسي ادوقكم كلكم منها يعني. هنا كنت حطيت اول صينيه، طبعا هعمل صينيتين تانيين، وبدات اعمل مقدار تاني يعني. وهي الكبيره دي حطيتها في الفرن. قلت يا بنت ايه، عندك 4 بيضات تانيين اعملي تاني عشان اخلي العيال تاكل وتهيص، واحنا كمان في البيت ناكل ونهيص، وانا اختك اكل وهيص. المهم رحت جايبه 4 بيضات تاني، كانوا اخر 4 بيضات عندي. عايزه اروح بقى اشتري لي كرتونتين بيض تانيين، بس المشكله ان البيض ما بيجيش غير سبت واثنين واربع. المهم يعني ما علينا. رحت حاطه برده نفس المقادير تاني 4 بيضات. نسيت اقول لكم مقدار الدقيق، هقول لكم بقى بالتفصيل الممل. 4 بيضات عليهم نص كوبايه سكر، عليهم كوبايه الا ربع ميه متلجه، عليهم كوبايتين الا ربع دقيق، عليهم معلقتين كبار نشا، عليهم معلقتين خل، عليهم معلقه صغيره بيكنج باودر، عليهم فانيليا. بس كده، بس مفيش حاجه تاني. سكر، ميه، دقيق، محسن، بيض، فانيليا، خل، بيكنج باودر بس. ولا بنحط لها زيت ولا لبن ولا زبده ولا سمنه ولا اي حاجه من الكلام ده، علشان دي اصلا كيكه اسفنجيه. ده ما بتبقاش اسفنجيه، ده الاسفنج بيبقى تقيل عنها من كتر ما خففتها وهشاشتها ورهفتها رهيفه يعني. رهف، تحس ان هي رهف كده في نفسها، مع احترامي لكل اللي اسمهم رهف يعني. هي مش عارفه، كنت حاسه ان هي رفيفه كده ورقيقه. المهم هنا بقى زي ما انتم شايفين اهو، ده عملت مقدار تاني. وطبعا هحطه بقى في صينيتين صغيرين، فاهمين قصدي ازاي؟ اعمل بقى صينيتين تانيين صغننين، وهتشوفوا معايا الوقت في الفيديو يعني. حطيت اللي لايك للفيديو ولا لسه؟ اوعى تنسي تحط لايك وتشتركي في القناه لو لسه ما اشتركتيش بقى، وفعلي زرار الجرس، واعملي بقى التورتيه بتاعتي دي وجربيها وهتدعي لي بجد. حلو قوي ما شاء الله. هنا بقى بنزل الخليط كده اللي في المضرب بتاعي. مش عايزين نرمي اي حاجه، مش عايزين نفرط في اي حاجه، انتوا عارفين يعني ما بحبش ارمي حاجه خالص. هنجيب برضو كتاب العربي بتاعنا بتاع السنه اللي فاتت، بتاع سنه ثالثه بتاع سنه رابعه، وهنبدا بقى ان احنا نحط الخليط بتاعنا اهو في اول صينيه. وهجيب الصينيه التانية وهبدا برضو حطيت فيها ورقتين من كتاب العربي، وبدات احط شويه خليط تاني. اللي عنده اعتراض على كتاب العربي يا جماعه يقول لي وانا اغيره واجيب كتاب انجليزي او كتاب علوم عادي، عندنا كتب كتير.
كير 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 كير. صليتوا على النبي يا ولاد، صلوا على النبي بسرعه كده قبل ما الكيكه بتاعتنا دي تطلع الجميله دي التحفه من الفرن، هنزوقها مع بعض ان شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد افضل الخلق وعلى اله وصحبه وسلم. ايوه كده يا ولاد، صلاه النبي احسن. اللهم صل على النبي. بصوا بصوا الكيكه عامله ازاي، هوا هوا. هنشيل بقى كتاب العربي بتاعنا، الورقتين بتوع العربي، عشان بس ايه ما ننساهمش كده ويجوا في بق العيال، ما ينفعش. هبدأ بقى ان انا اجيب السكينة بتاعتي وابدأ ان انا اقسمها نصين. طيب انا هنا بعمل ايه؟ بعمل جيلي اللي هو جيلي فراولة، ده جيلي تلميع كده، هلمع بيه الوش كده يديني شكل حلو يعني. جبت هنا باكو جيلي وبدأت احط على النار شوية شربات كده، شربات عادي زي شربات الكنافة كده، اللي هو كوبايتين سكر وكوباية مية بس. كان المفروض احط له جلوكوز لانه كان مسكر قوي زيادة عن اللازم يعني، اللي هو مسكر مسكر يعني. وبدأت ان انا احط عليه خليط الجيلي، جيلي عادي اللي هو جيلي الاحمر ده، كنت مدوباه في شويه ميه ورحت نازله بيه، وقعدت بقى اقلب اقلب كده زي ما انتم شايفين اهو، وهسيبه بقى كده يجمد شويه. وهبدا ان انا اسيبه يجمد شويه، وبعد كده احطه على وش التورته كده واسقي بيه برده التورته من جوه، بيبقى تحفه. هنا كنت جايبه ب50 جنيه كريم شانتيه، وحطيته بقى كده في العجان بتاعي بعد ما غسلته طبعا مكان البيض والحاجات دي. رحت بقى حطاه كده زي ما انت شايفه، وحطيت عليه شويه ميه، حسيت انه الكريمه بتاعتي سميكه جدا ما ينفعش طبعا، فبدات ان انا احط لها شويه ميه تانيين. طبعا كنت حاطه سكر مع الكريمه، قد ايه سكر بقى بنظري كده على حسب انتوا بتحبوها بقى محليه قوي نص نص او هكذا يعني، اهو زي ما انتم شايفين كده بالظبط. ادي الكريمه بتاعتي حسيت ان هي لسه سميكه شويه، هعمل لها برضو شويه ميه تانيين اهو. ملأ ما شاء الله ابو 50 جنيه كريمه، تمن كريمه، اللي هو الكريمه المتحده ريتش دي، ريتش المتحده، ملالي العجان كله، تمن كيلو ب50 جنيه. وحطيت هنا بقى معلقتين كبار كاكاو، كاكاو اللي هو كاكاو كاكاو مش محتاجه اقول لكم كاكاو اللي هو ايه، هو كاكاو بقى. هتقولي انت حاطه الكاكاو ليه في العلبه بتاعه اللمبه مخبيه من العيال؟ المهم هنا بقى حطيت الكاكاو بتاعي، وعملت بقى كريمه شوكولاته كده. يا سلام يا سلام يا ولاد، انا شوفوا بصوا هاكل بقى من التورته دي لحد ما اشبع، وما بشبعش منها على فكره. هنا بقى جبت التورتيه بتاعتي الكيكه اهي وقسمتها نصين. طبعا بقى الشيفات يقعدوا يقولوا لك هنقشر الوش ونقشر الظهر، ما بقشرش حاجه انا طبعا، ما برميش حاجه، هي ببركتها كده زي ما هي. ورحت بقى جايبه صوص الجيلي اللي انا عملته ده، بدات ان انا اسقي بيه الكيكه بتاعتي، وبدات اجيب الكريمه زي ما انتم شايفين. وطبعا بقى انا ما عنديش ادوات تزيين الكريمه الكيكه، فبشتغل بالموجود عندي وخلاص، وكله زي الفل كله جميل. بس توصي كده بالكريمه، عايزه اقول لك كنت حاطه كريمه كتير جدا عشان العيال اصحاب بنتي ياكلوا كده وينبسطوا، ما تتكسفش قدامهم اهو. عماله احط كريمه، احط وازود كده عشان تبقى مليانه كده وغنيه وحلوه. هنا بقى كنت بظبط كده التظابيط، بمحر، تحسوا ان انا بمحر حيطه. وبدأنا بقى ان احنا نجيب كيس عادي خالص من كيس التلاجة، وبدأت احط فيه شوية كريمة كده، واعمل ورد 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 كده زي ما انتم شايفين اهو، حاجة بسيطة كده على قدي، اللي هو بصوا كيكة الامهات، الكيكة البيتي او التورتة البيتي بتاعت الامهات يعني، بعرفش اعمل غير كده. ورحت بقى جايبه الصوص الجيلي الاحمر اللي انا عاملاه، بصوا جميله والله العظيم، حلوه قوي على قد ما هي بسيطه، وعلى قد انا ماليش في التزويق قوي. ورحت جايبه بقى الكريز بتاعه، وبدات ان انا احطه كده انصاف انصاف كده على الورد بتاعي، اللي هي الوردات يعني الروزيتات اللي انا عاملاها بالكريمه دي. وتعالوا كلوا معانا احلى تورته في العالم، والله كان نفسي اصورها لكم من جوه، بس البت رنا خطفتها جري ودخلتها عند صاحبها. هنا بقى التورتيتين التانيين فاكرينهم، الصينيتين التانيين، هعمل واحده تورته والتانية هعملها ترايفل. يعني ايه ترايفل؟ بجيب الكاسات كده وبروح مقطعه فيه الكيك بتاعي، وبدات ان انا اسقيه بالصوص الفراوله، وبعد كده احط راق كريمه، وراق كيكه اسفنجيه، راق كيكه اسفنجيه وراق كريم شانتيه. وبحط برضو بسقسق كده بالصوص الفراوله، وحاجه كده تحفه اقسم بالله. انا بصوا ريقي جري، انا ريقي جري يا جماعه، انا بحب الحاجات دي قوي قوي فوق ما تتخيلوا. عايزه اجيب بقى طبقين بيض واعمل كميه تورت بقى كده، واملى التلاجة بتاعتي تورت والله العظيم. انا ممكن ما اكلش ولا اشرب، وافضل اكل في تورته وفي جاتو وفي ترايفل، الحاجات دي بتعجبني جدا، ما بزهقش منها، وعادي ما ممكن ما اكلش الحاجات التانية، بس افضل اكل من دي لحد ما اشبع.
وطبعا بما انها سكريات فبتعمل لي هبوط، فبجوع تاني على طول بعد نص ساعه، فاروح جايبه برضو تاني واكله. انا بص انا عايزه اقول لكم انا اكتر واحده اكلت من الكميه اللي انتوا شايفينها دي، نسفتهم نسف كده. في الحاجات دي انا ما عنديش، يما ارحميني، عايزه اقول لكم ما عنديش، بصوا ماليش دعوه بحد خالص. اهم حاجه انا اكل واشبع كده، الحمد لله يا ولاد. هنا بقى بعد ما عملت الترايفل بتاعي هبدا بقى ان انا اجيب التورتايه التانية ما احنا عملنا بقى تورتايه مستطيله وتورتايه مدوره وترايفل، حوالي مش عارفه 10 كاسات ترايفل او حاجه زي كده. وكان عندي بقى شويه كريمه مش كتير، بقى التورتايه الاولانيه هي اللي كانت ملطوسه يا ولاد كريمه، لكن دي مش قوي بس حلوه برضو، بس حلوه. وعايزه اقول لك لما بتبات ايه ده، ايه الجمال ده، وبتضطر بقى كده والصوص بقى اللي انا حاطاه اللي هو بتاع الفراوله ده بيطريها كده، والكريمه بتطريها، فانت بتاكلي حاجه كده بتدوب، دوبان دوبان، نفسي دوبك والله العظيم. طعمها حلو قوي ما شاء الله. هنا بقى زوقت على قدي برضو كده، وبدات ان انا احط صوص الفراوله، وخلاص بقى كده دي الكيكه بتاعتنا التانية.